انتبهوا يا إخوان، قد تشرف القاضي المحترم أمام ما عليكم بقول الله تبارك وتعالى: وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. صدق الله العظيم. أين المدعي؟ أمامك يا فضيلة القاضي. ما اسمك وماذا تعمل؟ اسمي ثمامة وأنا أعمل بالتجارة. ما قضيتك؟ يا فضيلة القاضي، لقد فقدت غلام. ومن تدعي عليه بتهمة سرقة الغلام؟ إنني أدعي على جاري هذا. وأين المدعى عليه؟ أمامك يا فضيلة القاضي. ما رأيك في التهمة الموجهة إليه؟ هل سرقت الغلام؟ لا يا فضيلة القاضي، لم أسرق الغلام وأنا بريء من هذه التهمة. متى عرفت أن الغلام قد فقد؟ في الساعة 9 يوم الخميس الماضي. أين كنت في الساعة 9 من مساء يوم الخميس الماضي؟ كنت في الدار مع أسرتي. من يشهد على ذلك؟ يشهد أهلي وجيراني. كيف قامت الشبهات حول المدعى عليه؟ شوهد وهو يحوم حول داري فأشبته فيه رجال الشرطة. متى شوهد حول مكان الجريمة؟ في الصباح الجمعة. وماذا لدى المدعي من أدلة أخرى؟ هل لديك بينة؟ نعم يا فضيلة القاضي، كان بيني وبين المدعى عليه نزاع في الصفقة التجارية. ماذا كنت تفعل حول بيت المدعي؟ لا شيء، كنت ماضيا لحال سبيلي ورأيت تجمهرا فوقفت مستفسرا، فإذا جاء رجال الشرطة يمكثون بتلابيبي. هل كان بينك وبين المدعي نزاع؟ نعم كان بيننا نزاع، ولكن صالحنا في المسجد بقول الله تعالى: والصلح خير. هل تريد أن تقول شيئا؟ نعم، لقد قامت الشبهة عن طريق الظن وليس عن طريق اليقين. لقد كنت بعيدا عن مكان الجريمة حين وقوعها، فكيف أكون أنا الجاني؟ هل لديك دليل على ما تقول؟ نعم، لدي شهادة الشهود. نستمع إلى شهود في جلسة الغد إن شاء الله. انتهت الجلسة. انتبهوا يا إخوان، قد يتشرف القاضي أمام ما عليكم مرة أخرى. بسم الله أفتح الجلسة. أفتتحها بقول الله تبارك وتعالى مرة أخرى بعد يوم واحد: وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. صدق الله العظيم. أين المدعي؟ أمامك يا فضيلة القاضي. وأين المدعى عليه؟ أنا أيضا أمامك يا فضيلة القاضي. كم شاهدا لديك؟ لدي شاهدان، جار لي وحارس منزلي. يستدعي الشاهد الأول. من أنت؟ وماذا رأيت؟ رأيت المدعى عليه إذ كنت في زيارة له. متى كان ذلك؟ مساء يوم الخميس. قلت رد الاجتهاد. وكيف عرفت إنها كانت 9؟ إنها كانت الماضية يكون نشرة الأخبار وهي تبدأ في 9. وكم قضيت من الوقت في زيارته؟ قضيت الساعة من 9 حتى 10. هل غادر جارك المنزل في هذه الفترة؟ لا، لم يغادر المنزل، لقد كان معي طوال الوقت. يستدعي الشاهد الثاني. وماذا تعرف عن هذه القضية؟ أنا متأكد من أن المدعى عليه كان في بيته في الوقت الذي ضاع فيه الغلام. وكيف عرفت أنه كان في بيته؟ لقد علمت أن جاري هذا كان لزيارة له في الوقت الذي ضاع فيه الغلام. يا مدعى عليه،
هل لديك قوائل أخرى غير ما سمعنا؟ نعم، إنني بريء وأطلب إطلاق سراحي. أنا جار لرجل الذي تحاكمونه بأخذ الغلام. وماذا تعرف عن هذا الموضوع؟ لقد تفقدت مكان الأظلمة الملحق بداري، فوجدت غلاما غريبا لم أزهى من قبل، فسألت جيراني عمن يكون له هذا الغلام، فأخبروني بأنه لجاري هذا، إنه قد ضاع منه. شكرا لك على أمانتك. استرح. وأين الغلام؟ أحضرته معي إلى خارج المحكمة. اخرج وأخبرنا، هل ذلك الغلام لك؟ أخبرنا، هل ذلك الغلام لك؟ نعم يا فضيلة القاضي، هذا الغلام لي وأنا صاحبه. لقد ظهر الحق وأيدته الأدلة، وحكمنا ببراءة المدعى عليه من التهمة التي نسبت إليه. يا فضيلة القاضي، لقد ظلمت على جاري هذا عن طريق الظن وليس عن طريق اليقين. صدق الله القائل: إن بعض الظن إثم. والآن إني أطلب من جاري هذا أن يفصح أمام هيئة المحكمة. لقد طهرت براءتي أمامكم، فإني أسامح جاري هذا لوجه الله تعالى، ويتقدم مني ويتقبل مني. انتهت الجلسة.